أينما كنتم مشاهدينا الكرام، أسعد الله مساءكم. مرحبا بكم إلى هذا العدد الجديد من برنامجكم استوديو فوت الذي يأتيكم أسبوعيا عبر قناتكم قناة الشروق نيوز. إذن استوديو فوت في هذا المساء طبعا نعود لتعيين عمر غريب في المدير الرياضي لمولودية الجزائر وإقالة الديريكتوار المسير في فترة قصيرة ربما أقل من أسبوعين. نعود لحيثيات هذه القضية وعودة كما قلت تعيين عمر غريب على رأس مولودية الجزائر. نتحدث أيضا عن قرعة كأس إفريقيا التي جرت بالعاصمة المصرية القاهرة الجمعة الفارط، وأسفرت عن وقوع المنتخب الوطني في المجموعة الثالثة رفقة منتخبات السنغال، كينيا، وكذلك المنتخب التنزاني. نتحدث أيضا عن خروج شباب قسنطينة من كأس رابطة أبطال إفريقيا بعد الهزيمة أمام الترجي التونسي في مباراة الإياب هناك بالعاصمة التونسية. نتحدث أيضا عن الجمعية العامة للفاف والتي ستكون بحول الله في 2 من ماي المقبل. كل هذا ومواضيع أخرى ستكون محل نقاشنا نهار اليوم في بلاطو استوديو فوت، طبعا بحضور ضيوفنا الكرام، بداية بسي عمار بهلول عضو المكتب الفيدرالي. سي عمار مساء الخير، شكرا على تلبيتك الدعوة. شكرا على هذه الدعوة وتحية خالصة لك ولكل ضيوفك الكرام. بارك الله فيك، شكرا. انت اللي لبيت الدعوة وراك حاضر معنا اليوم سي عمار بهلول. إلى جانب عمار سي زبير باشي. مساء الخير سي زبير، لاعب سابق وأسطورة مولودية الجزائر، حب اللي يحب وكره اللي يكره. مساء الخير سي زبير. مساء الخير، عايشك. على كل حال كي عيطوا لي باش نشارك في هاد ليميسيون ما فيهش مشكل. انا موجود، انا واجد باش نشارك، ما فيش مشكل. على بالنا انت انسان متواضع سي زبير باشا. احنا اليوم جبناك باش نوضحوا الامور اللي صارت بحر الاسبوع الفارط باذن الله. بارك الله فيك لك حاضر معنا سي زبير. مصطفى معزوز حاضر معنا اليوم ايضا. مصطفى مساء الخير. مساء الخير محمد، مساء الخير الضيوف الكرام والمشاهدين والثوريين. مرحبا بك مصطفى. سي يزيد واهب ايضا حاضر معنا اليوم. مساء الخير يزيد. مساء الخير محمد. يا مصطفى لازم يجبد لنا الثوره ولا الثوريين ولا جوستومون. اسمح لي قبل ما نبداو ليميسيون باسكو احنا اولا ندد وصل الزملاء تاع الشروق في اثناء المسيره، تغطيه نعم. المسيره تعرضوا لهجوم همجي من طرف بعض الاعوان، ماشي كاع، بعض الاعوان تاع الشرطه، ومنعوهم تاديه. هذه سي ناكسبتابل. يعني نوجه نداء الى مدير العام تاع الامن الوطني صح باش يحترموا شويه مهنه الصحافه. حنا كيما هما يخدموا في التيران، انا ثاني تعرضت لو 10 افريل تعرضت لمحاوله اعتقال، والشعب اللي تدخل باش ما يعتقلونيش انا، يعني باش نوجه له نداء باللي حنا ثوريين سلميين وحنا ماشي المشكل. حنا ماشي المشكل، يروحوا يجيبوا لنا لي فوايو هذا يكسروا، رانا معاهم بصح باش يضربوا المتظاهرين ويبعثوا لهم لي بومب لاكريموجين. الوغ كاين دراري، كاين شيوخ، لا غير عيب. نعم. سي مال، ماشي هذه الشرطه اللي في خدمه الشعب، خاصه في هذه الفتره الحساسه. ان شاء الله يكون فعل انفرادي باش ما نجمعوش، وسورتو في هذه الفتره الحساسه اللي لازم نجنبوا الانزلاقات. صح. وتحيه فكرتني في زملائنا تاع في شروق قسم الاخبار الصحفي يونس غماري، هو اللي كان حاضر في الجزائر العاصمه، وايضا الفريق التقني الذي كان حاضرا ايضا امام البريد المركزي. يلا من دون اطاله مشاهدينا الكرام نروح الفقره الاولى، فقره حدث الاسبوع. إذن حدث الأسبوع كما قلت نبدأه من فريق مولودية الجزائر وإعادة عمر غريب إلى الواجهة، إعادته أيضا إلى فريق مولودية الجزائر وإلى التسيير أيضا العميد في ظروف ربما استثنائية، في ظروف لم نفهمها لا نحن كصحفيين كمتتبعين ولا حتى أنصار المولودية. لكن قبل ذلك دعونا نتوقف عند هذا التقرير يلخص لنا ما حدث ونعود النقاش. مرة أخرى تطعن جماهير المولودية في الظهر، مرة أخرى تذهب آمالهم في التغيير أدراج الرياح. آخر قرارات الرئيس المدير العام لسونادراك لم تكن في صالح الحفاظ على الأمانة، بل في صالح شرذمة من الأشخاص، وذلك بإعادة عمر غريب لمقاليد الحكم في بيت العميد. قرار أدخل الأنصار والمتتبعين في دوامة من الغضب والتساؤلات التي لا تكاد تنتهي. من اتخذ القرار؟ لماذا؟ لأي غرض جيء بالرجل؟
وفي وقت بدأ الفريق يستعيد هدوءه. وأكثر من ذلك، هل عجز خزان أبناء المولودية الحقيقيين عن توفير رجال أكفاء لتقلد مثل هذه المسؤولية؟ لماذا إذن يفعل بالمولودية كل هذا؟ هل كتب لنادي الشعب أن يعيش دوما حبيس التغييرات السياسية ويدفع دوما فاتورة ما يحدث خلف الكواليس؟ أم آن الوقت ليعاد هذا الإرث التاريخي لأهله؟ أسئلة وأخرى تطرح ولا تكاد تجد الجواب. ألا يعلم الذين جاءوا بعمر غريب أن المولودية هي متنفس الملايين من الزوالية وأبناؤهم الذين عاكستهم ظروف الحياة ولم يطلبوا شيئا سوى أن يعيشوا مع ولي المولودية؟ فلماذا يحرمون من أبسط حقوقهم بتسليط رجل بحجم هذا الغريب على رقابهم، وهو الذي ستنفض الجموع عنه لتبقى المولودية وحيدة وسط ذئاب همها الوحيد الكسب من خلال استغلال اللونين الأخضر والأحمر للعميد؟ إذن كان هذا التقرير بقراءة الزميل وليد فرحاني. طبعا إعادة عمر غريب للمولودية كان عنده تبعات، وكان عنده أيضا ربما ردود أفعال. البعض قال أنه أتي به لأغراض سياسية، البعض قال أتي به لتصفية حسابات، البعض الآخر كان عنده أيضا تأويلات أخرى. لكن ما دام حضر معنا اليوم السي زبير باشي، أفضل أنه يكون على لسانه. سي زبير، نعود له شويه كرونولوجيا الاحداث، ماركي كرونولوجيا ما عندهاش بزاف، قعدت 15 يوم فقط، نسموها معليش كرونولوجيا الاحداث. يقول شهر، يقول لك قولوا شهر، يلا نزيدوا لهم شهر. أوتي بكم، جابوكم باش يحطوكم في المولودية. الناس هذاك الوقت هلت وفرحت وقالت أن أبناء الفريق عاودوا ولاو للمولودية. إبعاد قاسي السعيد كان منتظر نقولوا نوعا ما، لأنه كانت مطالب شعبية بإبعاد هذا الرجل أيضا، لأنه لم يقدم الإضافة للمولودية. أوتي بكم بأسماء كبيرة عندها تاريخ في المولودية. الأنصار نقولوا فرحوا انتر بارونتاز واتسموا خيرا في الديريكتوار. لكن ما الذي حدث؟ شهر تدشين مركز التكوين، وبعدها عمر غريب يعود للمولودية على حسابكم انتم. علاش قلت لك شهر؟ على خاطر تلاقينا مع مدير شركة سوناتراك، مدير العام، طلب باش جمعنا الزنير عبد الوهاب وانايا مع سي قاسي سعيد، رحنا باش نتكلموا ونهضروا ربما باش ناخذوا لي ديستيني تاع فريق المولودية الجزائر. نعم. Il était question de mettre en place un directoire. خموا على اللاعبين قدامى، فهمت، كيما زنير كيما انايا، وزدنا بن علي وفرحي بور كومبليتي، سمعت. و اون بلوس دو سا سي اسماعيل محمد qui wali délégué à Chiraga pour renforcer où les portes sont restées ouvertes dans la possibilité éventuellement de faire appel à des compétences ou des expertises. Voilà. La première rencontre, elle a duré غير قول واحد ساعة، أكثر من ساعة، وحنا نهضروا على بروبليم تاع غريب. خاطر في الديريكتوار هذايا مدير العام قال لنا يا ودي ماذا بينا لو كان تزيدوا في الديريكتوار سي غريب. ما ندخلش في التفاصيل، حتى انا تكلمت عليها ديجا التفاصيل. ايه تكلمت عليها، اون ايتي كاتيغوريك. قال يا ودي احنا ما نقدروش نخدموا مع هذا السيد هذايا. دونك القرار تخذ باللي نقعدوا هذاك الديريكتوار. وانطلقنا في بعد ما عاود عيط لي، وكما تعرفوا في لا كونفيرونس دو بريس راني هدرتها باللي عاود عيط لنا زنير وانايا، وفهمنا باللي فهمت جاوه اوامر باش سي غريب يعاود يرينتيغري المولوديه. نعم. يسمى الانسان يفهم، فهمتي، غير بالنص كلمه يفهم، محسوب كي يعاودوا يرينتيغريوه صافي دير نتوما غير نسحبوا. سي سكي سي باسي، فهمت. وفي لا كونفيرونس دو بريس جوستومون واحد صحفي
قال لي كون ميم هذا الشيء هذايا ماشي مليح ليك، سما الصوره تاعك سما شغل راه يسمى ليماج تاعك راهم خسرت شويه. قلت له كيفاش انايا وليد الفريق سمعت عيطوا لنا باش نجيبوا فهمت ما نقولكش امكانيات، نجيبوا لي كومبيتونس تاعنا، نجيبوا ليكسبيريونس تاعنا، نسيو ننظفوا. وانا مع الاول واش كاين في المولوديه، رانا ولاد وانا مع الاول مشاكل تاع المولوديه نعرفهم، انا على بالك حياتي كامل وانا في هذا الفريق من القريب او من البعيد. فهمت جي تي بريزيدون دو لا كوميسيون دي جون، جي تي ديريجون، جي تي فيس بريزيدون، جي تي جوار. ما نهضروش على لي تيتر باسكو كاين الناس راهم يزوخوا جابوا ان تيتر ولا دو تيتر. سمعت احنا جبنا 11 تيتر في 9 سنين من 70 ل 79 افيك ان تريبلي، وما راناش نحوسوا ما خليناها في ستار ربي. دونك هذا الجورناليست قال لي ليماج دو ماك. قلت له انايا ليماج الناس راهي تعرفني، انا انسان نظيف، انا انسان فهمت، انا راني طبيب وراني فهمت لا كارير تاعي باينه والباركور تاعي راه باين. حشومه ماشي انايا اللي لازم نحشم، يحشموا الناس اللي داروه، الناس اللي امبوزاوه، الناس اللي امبوزاو المولوديه. هذه مولوديه الجزائر، سي ان باتريموان يا جماعه. سمعت عمر غريب كان عنده سي ان مونيمون. عمر غريب مادام انت كان عندك تدخل هذا السي زبير باشي، عمر غريب كان عنده رد اخر نخليك تسمعوا انت باش تجاوب عليه، لانه كان عنده رد في خصوص هذه القضيه. عطينا نسمعوا التصريح ونعاودوا نولوا النقاش. كاع ما فهمتش نورمالمون انسان كيما يتكلم عليك بالخير دوك تقول ان باغ اكزومبل انا ما يشرفنيش نخدم مع عمر غريب. انت اللي ما يحصلكش الشرف باش تخدم مع عمر غريب. هاوليك الباركور باين واش ديت تيتر واش كذا، وانا كلاعبين نحترمهم ونقدرهم وكذا، بصح ماشي مليح واحد يسب الناس ولا يهضر على الناس واللي قال عليها كلمه ماشي مليحه نقول ربي يسامحك. اذا كان هذا رد عمر غريب على الديريكتوار اللي رفض يعمل مع عمر غريب. هذا وكان رده هو في الندوه الصحفيه اللي نشطها انت بعدك مباشره. اسمع واش فهمت انايا شرف ليا نخدم مع هو قال بليك انت ما يحصل لك الشرف باش تخدم مع عمر. اي صح. اسمح لي نضحك والله غير الحد. كاين واحد المثل بالقبائليه، كاين واحد المثل بالقبائليه يقولوا الورد يرقمك الحشيش. يا الورد او يسم فيك الشوك. صح سي جبير باشي. مادام خليني نهضر كلمه يرحم بابك. انا ما نجاوبش لهذا السيد هذايا. سمعت دابور انايا ماشي في طبيعتي باش نقطع في الناس ولا باش نوسخ الناس. انا محترم الناس فهمت. انا احترامي الاول في هذا الفريق. سمعت هذا الفريق هذايا ما يستاهلش. شوف كي دير الناس كيما هذايا سي عمر غريب اللي راهو فهمت. الناس كاع راهي تعرفوا. هو كي قالوا له يا ودي انت يا سيدي راك درت الحبس، قال لك الحبس هذايا مونديلا دار الحبس. مونديلا يا صاحبي انت يا تمثل روحك المونديلا. مونديلا يونيكون مونديال يا صاحبي. انتيغريتي، موراليتي، هوميليتي، موديستي، وبين باللي السيد هذايا ما راهوش حاكم في البوفوار. هو طالب حتى يديروا له تمثال. اسمح لي سي ان اكزومبل ا سويفر. Et d'ailleurs, nos dirigeants devraient en prendre exemple. سمعتني أنا حشومة الناس اللي داروه امبوزاوه. أنا غريب أنا فهمت en ce qui me concerne. أنا je sais pas lui qui moi je vise pas Omar Ghrib. c'est un instrument. ما نشخصوش. c'est un instrument راهو مستعمل. مي هذوما اللي راهم يستعملوا فيه راهم يكسروا. هذا فريق كبير، هذا فريق عنده تاريخ كبير. شوف الفريق هذايا il est lié à la révolution algérienne. هذا الفريق هذايا l'Algérie كاع pendant la période coloniale s'identifier à ce c'est une école de nationalisme. شحال من واحد فات في المولوديه il a fait son enseignement patriotique. وشحال من واحد جاز قبل المولوديه باش طلع للجبل. هذا سي ان باتريمون qu'il faut absolument préserver. كي ديروا انسان كيما هذا اللي عنده ان باسي دوتو. سمعت لا جونيس تاعنا الفا سيدونتيفي. هذا هو واش نتمناو حنا البلاد تاعنا. C'est pas possible. On peut faire des erreurs, mais des erreurs, c'est de l'irresponsabilité. هذه هي اللي تغيظني انايا.
ما ليماج تاعي انا ليماج تاعي راهي نظيفه ما عندي ما والفريق هو اللي غير. مصطفى معزوزي، كي نسمعوا اليوم يقول لك باللي عمر غريب عاد للمولوديه باوامر فوقيه، العام والخاص يعرف عمر غريب شكون اللي حطهم قبل، والقوى الغير دستوريه اللي عطاونا هذا لو هذا في الحراك ما نقدروا نديفونديو به على روحتنا. القوى الغير دستوريه اللي مازالت تاثر اليوم، عمر غريب يقول لك اوتي به لاغراض سياسيه واوتي به لاغراض مشبوهه. سي غراف وين وصلنا باش يستعملوا فريق كما مولوديه الجزائر كما قال لك كان باتريمون يستعملوه لامور غير. شوف، اولا انا نتعجب على هذا شركه الفضائح هذه. فينالمون سي فري كيما قال لك سي باشي المحترم، على بالك انا ما نلومش عمر غريب اليوم. في لونجل تاتاك تاعي نلوم هذو اللي جابوه. على بالك سوناترا كيل في دو ترابندو اللي est en train de faire une alliance avec un trabendiste. انا والله سام ديزونور اون طون كالجيريان نشوف باللي سوناتراك عمر غريب يسالها دراهم، باسكو كي كان هو اللي كان يقول انا نجيب دراهم عند صحابي باش نفينونسي وسوناترا كان با رياجي، ما عطاهاش ليماج تاعها. انا اليوم نتوجه لولد قدور، يا لي سيبورتور تاع المولوديه ويا الشعب الجزائري شاهدوا هذا ولد قدور مازال يخدم العصابه، باسكو الاوامر هذو جابهم من العصابه. الناس اللي استعملت عمر من قبل انا نهضروا لا لوجيك. الشعب او يطالب بذهاب العصابه هكذا، العصابه و اللي كونتر لو غوفرنمون تاع بدوي هكذا. هو الى روشي دي انستركسيون من بدوي بيرسونيلمون، ولا ما على بالك سي باشا مانيش عارف شكون انا هذه تاع او جات من الفوق. انا ما لغه الخشب ما عنديش. بدوي كي لا نومي هكذا سافو دير هذا ولد قدور. انا درك ولد قدور سي مون بروبليم. انا اسمع هذا ولد قدور صافي. الشعب مازال يخدم مع العصابه، ما يخدم مع العصابه هذا مع القوه غير دستوريه. سي تريغراف واستعملوا المولوديه. عمر غريب جابوه باش يخدموا به، ولا قبل يخدم هذا الخدمه دنيئه. فهمتني؟ سي بروبليم. مشكل تاعو ماشي مشكل تاعي، يتحمل المسؤوليه امام التاريخ، باسكو الشعب درك ما يتكلخش. وانا اليوم سي فري كي نشوف رجال صنعوا امجاد المولوديه يقول لك انا ما هما اللي يشرفهم باش يخدموا معايا، والله غير مهزله. يعني شوف اون نافي با بوزوان دو سا ا لا فان دو شامبيونا. هاوليك زادوا لنا ان كادو امبوازوني. فهمتني؟ هذا سي ان كادو امبوازوني. زادوا لنا تعفنت الحاله، زادوا لنا لا نوميناسيون تاع غريب هذه. سي اون اونت. تفضل سي زوبا. شوف انايا جو فولي جوست بريسيزي نهار on a été sollicité سمعت. Bon, on était fiers d'avoir été choisis. فهمت؟ صح. Le problème c'est que on y croyait. زنير وانايا on y croyait que حنا قلنا بالك الحق الوقت على خاطر on a toujours été ignoré. دائما دارونا فهمت sur la touche. Alors que nous, généralement, on est sur le terrain. Bon, ils nous ont mis sur la touche, mais هذه الخطرة قلنا بالك هذا c'est l'occasion. surtout جات un moment فهمت في وقت وين الشعب a demandé un peu du changement. وين الحركه فهمت بدات تتحرك شويه الحاله. قلنا باللي بالك سي دي بريميس، سي دي جيست en faveur d'une réhabilitation des compétences, de l'honnêteté, des gens capables de... C'est ça qui fait mal. La déception, elle est très très forte. Maintenant, en ce qui concerne le PDG de Sonatrach ou de les instructions c'est ça le problème. Quel que soit le rang, quelle que soit la personne ou le groupe de personnes, qui ont fait pression sur le PDG de Sonatrach, حشوم عليهم ما كاش واحد اللي عنده الحق يوسخ الصوره تاع المولوديه للناس. سمعت الناس ماشي ماتوا على هذا الكلوب. سي زبير نقطه فقط مادام راه نتكلموا على الناس اللي اتخذوا هذا القرار. رئيس مجلس الاداره سي حيرش اللي كان حاضر معك في لا كونفيرونس اللي درتها انت قبل ما يجي عمر غريب، وزاد حضر انا نشوفه هنا مع عمر غريب. انا فاصون كان عندي اتصال معه قبل البرنامج، قال بالليك انا
استقلت وقدمت الاستقاله تاعي، والاستقاله تاعي كانت مرفوضه، يعني هو يروح خدام في سوناطراك سي تو في نورمال، ما تقبلش هذا الامر. لكن انتم كيفاش كان التواصل مع، كيفاش كان رده فعله هو بعد هذا القرار؟ وعلى بالنا بالليك نهار جيتوا انتم هو كان حاضر في الاجتماع. واسمو على حرش. على حرش. حرش راهو ستان فونكسيونير تاع سوناطراك، الا يغسوا دي انستركسيون. الاستقاله تاعي بعد التصرف. سما راهو يجيوه اوامر، سمعت قال فوالا احنا جاونا اوامر من الفوق، الله غالب باش وانا نجم نقولها لك. حرش كي قابلني مسكين فهمت ديزولي، يقول لك واش تحب الله غالب عليا انايا جاوني اوامر. قال لي كي جيت نسيني هذيك الورقه فهم دو ميز دو فونكسيون تاعك كنت نرعش. واش تحب سي باشي والله العظيم هذا قلت قدوري ميريت با لو ريسبي. نقول لك علاش، وكان عنده ان مينيموم دو دينيتي لوري ديميسيوني باسكو إلي ديفوني اون ماريونيت. هو لا ماريونيت ماشي عمر غريب. عمر غريب اللي ريفوني با لا غروند بورت، عطاو له فتحوا له باب كبيره. وسي مالو ثاني سمح لي مصطفى، سي مالو يستعملوا المولوديه هنايا. شفيتوا لي ديكلاراسيون اللي دار اوفيسيوزمون على لونسيان دي جي دو لا بوليس ناسيونال عبد الغني الهامل. عبد الغني الهامل هو اللي نحاه. il a appelé باسكو توشا الامور الشخصيه تاعو. il a appelé ولد قدور سي اكزيكيتي نحاه. واليوم يزيد يصوني التليفون يا سيق ولد قدور عاود ردو. انت عندك الشخصيه نتاعك هذا درك تعطي له سوناطراك. هذا ينيغوسي مع لي غروند فيرم انترناسيونال. هذا الدوسي تاع المولوديه ما يقدرلوش نعطي له لا جيستيون دو بترول مداخل الدوله. صح. انا نوجه له نداء، ولا هذا ولد قدور هذا سي ان نون اللي عنده قيمه يستقيل، سينو والله غير ربي يفضحوه. طبعا ربي يفضحوه. ما زال انا ما نهضرش على عمر والله ما نهضر عليه. نهضر على هذا. انا نحب الفوق ما نحبش التحت. نحب الفوق نضرب الفوق. على كل حال ما زال، واليوم المولوديه اللي استعملوها يزيد وهيب. ربما الناس اللي تشوف المولوديه انه المولوديه بتاريخها بناسها برجالها تلخصت في رجلين، قاسي سعيد ما كاش قاسي سعيد، عمر غريب. اليوم جاب باش ما نقولش لو تيرم تاع استعملوا، اسمح لي سي زوبير، ولكن استعملوا ناس نضاف ربما كما قال باش يمتصوا غضب الشارع، باش يقولوا بليك نتيجه الحراك انه كاين تغييرات. ولكن بعد اقل من شهر عاودنا شفنا ربما الامام تات في المولوديه. محمد شوف، سي بيان كي نقولوا مشكل درتو سوناطراك، لكن الناس تاع المولوديه سون اون بارتي تاع البروبليم. دوبي 69 70 كي جات سوناطراك دخلت في الفوتبول، حكمت القبه، ويرا الجيري حكمت النهد. جوست ابري عاودوا يا رو ديبلوامون سويت دوبي واحد 30 داني درك سوناطراك حكمه المولوديه. انا وكان ندير روبروش، ما عنديش دروا ندير روبروش للناس، ولكن نديروا هكذا من بعيد. الناس تاع المولوديه ثاني تواطؤوا مع سوناطراك، باسكو سوناطراك عندها الدراهم. كاين دي كلوب ما عندهمش الدراهم الاموال، ولكن عايشين. المولوديه يحوسوا برك شكون يجي يحوسوا على التيتورا، شكون يجي ويعطي لهم. مولوديه سي بلوس كون مارك ديبوزي، قالها من قبيله زبير، سي ان باتريموان تاع كاع الجيري هكذا. لكن الجماعه اللي في المولوديه يسمحوا لي نقول جماعه باش ما نشخص، مشاو في الهواء هذايا. جاي سوناطراك تجيب الاموال كي يديروا الناس في المولوديه يدخلهم في الكلوب. صابا سوناطراك مليحه، كي ما يكونوش فيها سوناطراك ماشي مليحه. نو سوناطراك بهذه السياسه ماهيش مليحه. سوناطراك جامي يتي مليحه. سوناطراك ما عطات والو للمولوديه، صوف عطات لهم الدراهم باش يصرفوهم على الفونكسيونمون. سوناطراك بالدراهم اللي رماتهم سواديزون في الفوتبول. مولوديه ما عندها وكان باتريموان، ما عندها وكان باتريموان. سي لو بلو غران كلوب دالجيري دو بار لا بوبولاريتي وليستوار تاعو لي بريميتيف، ما عندهم والو. اليوم هذه سوناطراك اليوم اللي اون انفراكسيون مع القانون تاع لا فيدراسيون الجيريان دو فوتبول والقانون تاع لا فيفا اللي يقول باللي ما عندكش حق شركه ولا هولدينغ ولا كيما كانت تكون تحكم بليس دان كلوب. انا قلنا اليوم باللي هذا السيد اللي راه هنا في ليماج حرش هذايا سي البريزيدون دو كونساي دادمينستراسيون تاع لا اس بي ا لو دوين المولوديه هكذا صح. مولوديه حكمتها سوناطراك، السي اس سي حكمتها سوناطراك اترافير اون فيليال تاعها، الابار هذيك اسمه الثوره حكمتها سوناطراك، 4 و 5 ايكيب حكمتهم سوناطراك.
سي اون انفراكسيون مع القوانين. كان هنا سي عبد الكريم مدور عندها شهر قلنا له سي اون انفراكسيون، سي اون انفراكسيون للقوانين الستاتيو تاع لا فيفا. قال لك لا راكم حبيتوا تنحيوا لي الكلوب، ما نحولهمش، دخلوا في القانون، دخلوا في القانون. اليوم ان شاء الله نطبقوا القانون. اسمح لي رانا مع العصابه اليوم محمد مولوديا كيما كاع لي كلوب دخلوهم في واحد القالب تاع لا اس بي ا، شركه ذو اسهم. كاين دو تيب دو اس بي ا، دي اس بي ا. كاين اون اس بي ا افيك ان كونساي دو لادمينستراسيون كيما هو الحال تاع المولوديا، وكاين اس بي ا افيك ان كونساي دو سيرفيونس. كاين ان كلوب هنا اللي في علمي في الجي واسمه الياسم الحراش، سي اون اس بي ا افيك ان كونساي دو سيرفيونس. المولوديا افيك ان كونساي دو لادمينستراسيون ما عندهاش حق دير ان ديريكتوار. لي ستاتيو تاع لي اس بي هم كاينين في القانون، ويديروا ان ديريكتوار. هذا رئيس المجلس الاداره، هذا على باله بالقانون. يقول لي مسكين عاقل، هم تواطأ يا اخي. سا دوفيان دو لا كومبليسيتي. ممنوع، اسمح لي زبير، ممنوع في القانون اون اس بي افيك ان كونساي دو لادمينستراسيون دير ان ديريكتوار. Une SPA avec un conseil de surveillance عندها الحق دير un directoire. Mais c'était pas un directoire. C'est quoi? C'était un bureau. Un bureau. C'était un bureau avec un directeur sportif. كان قاسي سعيد ديريكتور سبورتيف، عنده الحق يخدم ان طونك ديريكتور سبورتيف. ياك لو ديريكتور سبورتيف حنايا كيعيطوا لنا يا زبير، ماشي انتوما ما شخصوش. راني عارف شركه كيما هذه راني عارف لين دي بريمير سوسيتي في افريك في الكونتينون. سا سي دي ديتاي هذه الامور، سا سي دي ديتاي. سوناتراك سي با دي ديتاي زبير. جو بارل لا ريغلومونتاسيون. Mais c'est important quand tu sors du cadre de la réglementation, Zouber. C'est pour ça que اليوم المولوديا راهي في الورطه زبير. Mais la réglementation dans ce pays, c'est le meilleur avocat تاع les clubs. C'est la réglementation Zouber. Et la réglementation dans ce pays, ils sont bafoués. قول لي اسمح لي نكمل، اسمح لي نكمل. قلت درك زبير، قلت من قبيله عمر غريب دار الحبس. عمر غريب عنده درا يقول لك ولد قدور دار الحبس. دار الحبس ما دارش الحبس، هذا بور اسبيوناج. عاود يولي يحكم. واليوم هذا لا نوميناسيون هذه طاحت فيها مومون فريمون في الشد ماشي في وقتها. فهمتك صح. سي كوا حبوا يوتيليزيو مولوديا. سي كوا اسكو انا ليا نحيو الشخص عمر غريب. انا نقول سي ان اكت دو كونتر ريفوليسيون. هذا سي الثوره المضاده. هكذا هم حاسبين المولوديا هذه مع الامه اللي عندهم لي سيبورتير ساهلين ماليابل هكذا ديرهم هكذا ويخرجوا. اليوم شعب واعي، يحط ترونكيل. هاو الشعب هذا وهذا لي سيبورتير تاع المولوديا طرف من هذا الشعب هذا. هاو واعي والناس يحبوا يلعبوا بهم. يا ودي اللي تحبوا ديروا بوليتيك في السيناكل تاعكم. خلوا سبور ترونكيل. هذا التسيس هذا يا الجماعه ما عندكم حتى علاقه مع السياسه. انتم هذه العصابه هو اللي لحقت البلاد اليوم. هذه الاعمال كيما هم يديروا، هم اللي لحقونا. عندهم مسؤوليه. كيفاش انت سوناتراك قد بن حملاوي ما عندهمش باتريمون. سوناتراك دوبي توجور لاكتيفيتي سبورتيف تاعهم. سوناتراك يكروا لي بيس عندها 30 سنه زبير، صح ماشي صح؟ بور ترانسبورتي لي زاتلات هكذا. كان واحد اخرين الناس داروا شركات عندهم 1 مليون دو بوس هكذا يرفدوا يدوا اللي يخدموا اللي يقراو. مولوديا تكري في لي بوس ما عندهاش تكري. حطونا لي مارشي تاعكم، حطونا واش كاين داير لي مارشي هذا. الو اليوم المولوديا محاسبين سا بو اتر اون فير دو لونس هكذا باش يلعبوا. انا نقول لك بور لا كونتر ريفوليسيون يحوسوا يدوا الشبان. انا نقول لك لو مومون اي فونو بور لو mouvement sportif national de se positionner clairement مع tout ce qui se passe في البلاد. Il est impossible de rester في لاتوش. راك تشوف كل الشرايح تاع المجتمع كاع خداو موقف. غير الجماعه راهم راقدين باركين. فطنوا قبل ما يجوزكم الوقت، قبل ما يجوز سي ان مومون هيستوريك. والتاريخ يحكم عليهم ويشهد عليهم. انا نقول لك هاد الناس راهم راقدين يسون با كونسيرني باسكو كاين شكاره. راهم يستفادوا، راهم داروا التاويل. يسيو يجروا الشبان
ضد هذه الحراك. لا الحمد لله اليوم انصار المولوديه كانوا واعيين، شفناهم في لي ريزو سوسيو، شفناهم في لي باج تاع المولوديه، كانوا كامل واعيين، كانوا كامل يعني ربما نقولوا الا نسموها لعبه كانوا فايقين اللعبه وفاقوا لما يساق للحراك. سي عمر ما نسيناكش، رانا جايين على نهضروا على المولوديه ورانا جايين للمنتخب الوطني باش نتكلموا على قرعه كاس افريقيا بحول الله التي ستقام في مصر شهر جوان المقبل. سي زميل الباجي مازلنا نكملوا ان شاء الله، نتكلموا على البطوله ونتكلموا على المنتخب الوطني. يلا نروحوا لقرعه كاس افريقيا والمنتخب الوطني المقبل على خوض غمار الكان 2019 في مصر. قرعة أجريت في حفل ضخم في الجيزة المصرية. تقرير يروي لنا ربما ما جاء في هذا الحفل أم لا. قرعة كأس أفريقيا، يلا مع الزميل خالد تهامي ثم نعود النقاش. أوقعت قرعة كأس أفريقيا 2019 التي سحبت عشية هذا الجمعة بالقاهرة المصرية، أوقعت المنتخب الوطني ضمن المجموعة الثالثة بمعية أسود التيرانجا السنغالية كينيا وتنزانيا. قرعة وصفت من طرف العارفين بالسهلة بالنسبة للأفناك، على اعتبار أنه باستثناء رفقاء سايدو ماني الذين يعدون من بين أفضل المنتخبات المشاركة، فإنه بمقدور الجزائريين على الورق طبعا تجاوز عقبة كينيا وتنزانيا. المنتخب الوطني الذي كان يتخوف من مجابهة منتخبات شقيقة مثل تونس، مصر والمغرب، وجد نفسه بجانب منافسين في مستوى تطلعاته، خاصة فيما يخص عامل التجربة، حيث لا تملك كل من كينيا وتنزانيا من الممارسة ما يؤهلها لخلط أوراق رفقاء رياض محرز، وبالتالي يمكن القول أن الطريق معبد للممثلين لتجاوز عقبة الدور الأول دون حسابات كثيرة. والمؤكد أن الناخب الوطني جمال الماضي سيأخذ كل المنافسين مأخذ الجد، لأن كل شيء ممكن في مثل هذه المغامرات الكبيرة، والمنتخبات المشاركة لن تأتي إلى بلاد الفراعنة من أجل السياحة، والتاريخ لا يزال يشهد على تمرد المنتخبات الصغيرة على أكبر المرشحين، وكم من كبير وجد نفسه خارج المنافسة مبكرا. إذن الخضر في المجموعة الثالثة رفقة السنغال، تنزانيا وكينيا. في ربما ردود الأفعال الأولى تقول أن المنتخب الوطني في مجموعة في المتناول قبل الدور ثم النهائي. نذكروا أن هذه الطبعة لكأس أفريقيا ستقام في مصر وب 24 منتخب كأول مرة في تاريخ الكان. سي عمر بهلول، يلا ندخلوا معنا في النقاش وندخلوا نحكيوا على المنتخب الوطني ونحكيوا على القرعة كاتحادية. كيفاش تقبلتوا القرعه والمنافسين اللي في طبعا ككل جزائريين القرعه نجم نقول لك بلي راهو طحنا في القرعه كي خطينا المغرب وخطينا مصر وخطينا تونس، هذا معنويا مليح، لكن هذا ما يعنيش بان الفرق اللي وصلت كلها هي عندها مكانتها في النهائي هذا. لكن احنا هذا وسي مرتبط وسي بالتحضير كيفاش راح يكون، لان احنا كفيدراليه الحمد لله راح تكون الامكانيات متوفره باش الناخب الوطني يضبط برنامج التحضير يكون في المستوى باش نجموا نواجهوا المرحله الاولى، هذيك المرحله حتى نجتازوا هذيك المرحله الاولى. بخصوص ظروف الاقامه كانت فيه كلام على انه المنتخب الوطني والاتحاديه ما يقوم بالمهام تاعها على اكمل وجه، مازال ما خيرتوش مركز الاقامه، كانت فيه بزاف كلام اللي مالوغوزمون الاتحاديه الجزائريه اليوم ولات عرضه للانتقاد في كل صغيره وكبيره. بصح حنا البارح شفنا باللي الاتحاديه كانت حجزت في واحد من اكبر الفنادق في مصر واكبر فنادق في القاهره، وربما المنتخب الوحيد اللي راح يكون عنده الفرصه باش يقيم في فندق وحده هكذا، هو ورفقه هو المنتخب المصري في انا ندير لك النص نخلي خاطرش انا كي نتكلم انا ربما راح نمدح. لا تمثل الاتحاديه. لا معليش نهضر على الاتحاديه. ماذا بيا شاطرني خويا مصطفى ولا يزيد هما ولا الدكتور. شوف اولا التغليط والتحريف مش راح ينتهي، نقولها لك. حتى ولو نالوا كاس افريقيا راح يكون بعض ماهوش مرتاح كاس افريقيا وهذه يحكمها. انت كيفاش القرعه مازالت وخرجت باللي الفريق الوطني الفيدراليه دارت غلطه كبيره، لان الناس اختاروا ديجا المرافق وكل شيء. ديجا خرجت عليه فيزا. شوف مشكل تاشيره. لا شوف مليح حتى الناخب الوطني يوم تنقل سمعت انا تنقلش لمصر وكذا وكذا، والبيطاري اللي كان في البعثه. نفهمك باش يشاركوني الاخوه. اولا الجميع يعلم بان مستحيلات السبعه ان تختار قبل ما تكون القرعه، لان ما تعرفش المكان وما تعرفش اللي راح تكون فيه. ثانيا لم يعلموا باللي المناجر تاع الفريق الوطني راح يوم 9 و10 كانت اجتماعات تقنيه وكانت اجتماعات على حطوا لهم في الشاشه الكبيره المرافق في حاله ما اذا
تكون القرعه مع الفريق هذاك، هاو المكان كل مدينه عندها شافوا المرافق الكل. لكن الحاجه اللي ربما اللي احنا هذه باش يعلموا بها الاختيار للناخب الوطني ولا الفيدراليه تاع الاقامه هذه في القاهره، هي الاقامه اللي كانت مخصصه للفريق المصري الوحيده. حتى من ناحيه ربما شفتوها حتى من كل المرافق يعني ربع ساعه على الملعب، 7 دقائق على الملعب وانت تدرب. يعني انا نقول من هذا ما نمدحش لان الاخوه حتى هم ربما عندهم شطر. انا نقول بس حكينا حاجه خلاصه، مهما تعمل الفيدراليه، هو اليوم رئيس الفيدراليه تعين على راس شمال افريقيا، ربما راح يخرجوا ويحضروا وراح يعطوها القوى غير الدستوريه تاع الكاف. يعني نقول لك احنا منذ سنتين وحنايا قاعدين صح. انا نقول كاين محللين في البلاطاوات ينتقدوا بموضوعيه قوانين، والله ماشيين معاهم ونعرفوهم اكيد انتقاد بنا نشجعوهم، لان لكن منذ 22 فيفري كاينه فئه وكانها استقلت، كانت ربما مختبئه واستقلت وبدات تعمل. لكن هذا ما يفشلناش، لان اولا كون جاو هما يراعيوا الساعه الفريق الوطني مازال له شهرين، والفريق الوطني راه في قلب كل الجزائريين. كان يراعيوا هذا لان التحضير وكعبالك هذا معنويا ياثر سلبيا سواء على اللاعبين ولا حتى على التحضير. الناس والله ما راعوا الشيء هذا، راعوا لابد ان الفيدراليه عندها جمعيه عامه وراح نجيو الجمعيه العامه مصلحه شخصيه، الفيدراليه لازم تسقط وكذا وكذا وكذا. لا، احنا اختطفنا الفيدراليه، سرقنا الفيدراليه، ليس احنا عندنا ما احناش على جمعيه عامه. هل احنا ما توفرت فينا شروط؟ يبقى المسيره تاعنا نجموا نغلطوا، والخطا الكبير انك تغلط وما تصلحش. هذا هو الشيء اللي نجموا نتكلموا عليها في الفقره الثانيه سي عمار بهلول. لكن سؤال اخر قبل ما نعطي الكلمه للزملاء. سمعنا بلي كان عروض من منتخبات مباشره بعد القرعه، 10 منتخبات طلبت مقابلات المنتخب وديا قبل الكان. كاين 10 من بينهم اللي عبالي بهم، كاين المغرب، كاين مصر، كاين لا كوت ديفوار، كاين هذم كل 10 بورندا. كاين فرق اخرى صغيره، لكن هذا ديجا الفرق الكبرى هذم ديجا اقترحوا باش يكونوا مقابلات، ودركا الناخب الوطني مع مدانهم قاعدين يشوفوا باش يحصروا، لان تعلم جايين ربما تكون مقابلتين او 3 الاكثر باش قبل نخوضوا نهايه تاع كاس افريقيا. برنامج تحضير واجد لا طبعا نقول لك كيما لقينا تاع الاقامه هذيك، حتى البرنامج احنا الحمد لله الجزائر ولا الفيدراليه لها كل الامكانيات باش تعمل احسن تربص قبل ما نخوضوا نهايه كاس افريقيا. سي تري امبورطون سمعنا توضيح حتى ربما حتى نقول قاعدين نخموا حتى باش حتى الجماهير وقاعدين تكلمنا عليها باش نشوفوا كيفاش نلقاو صيغه باش نزيدوا احنا نروحوا كما كانت تعمل الفيدراليات السابقه. طبعا هذا ما ننكروش، باش حتى الجماهير نشوفوا كيفاش نجموا يكونوا حاضرين معنا في القاهره باش يشوفوا الفريق الوطني تاعهم. سي تري امبورطون سورتو بارابول لي سيبورتور وبارابول مصر اللي تبقى وجهه مفضله للجزائر. يزيد وهب في الحفل اللي كان في القاهره حفل ضخم، شفنا كان ربما حفل مميز يعكس الثقافه المصريه، يعكس ثقافه الفراعنه. انا واحد جيت فرحت، ولكن فوالا ماشي مميز في من جهات الجزائر. يزيد وهب تكلم لي على هذا لو بوان هذا بالذات. داروا هذاك الكورميتراج كي روتراس ليستوار تاريخ تاع البطوله هذه الافريقيه. داروا كاع لي زيتاب وجازوا مرور الكرام على ستاسيون 90. هذاك الشريط ما كان لي 90 ما كان اون ايماج عليه. يعني يزون اينيوري لالجيري ليديسيون تاع 90. بيان سور لو تيتر هذاك اللي الجيري ربحته، وراو كاع لي زيديسيون سوف تاع الجيري. الوغ تاع الجيري لي بارتيكولير. علاه لي بارتيكولير؟ باسكو سي لا بروميير فوا كو لي زيماج اون كولور تاع لا كوب دافريك دي ناسيون دخلوا دخلوا في القنوات عند الناس في ديورهم شافوا بور لا بريمير فوا دو ليستوار تاع لا كوب دافريك دي زيماج اون كولور تاع لا كومبيتيسيون ماجور في الكونتينون تاعنا. الجيري دارت اورغانيزات اون تري بيل اورغانيزاسيون لا كوب دافريك تاع 90 وراحوا لي زيماج طلعوا من بالسينا راحوا الساتليت وحطوا اون كولور. كيفاش لا كاف كي دارت هذاك الشريط ولا الناس اللي داروا لها كيفاش جازوا سو سيلونس تجاهلوا طبعا ليديسيون 90. يعني انا نتمنى ان الاتحاديه دير اون بروتيستاسيون لا كاف باسكو سي با لا بريمير فوا. شوف محمد ان 2007 في 2007 في الكونغري تورنو تاع لا كاف à l'occasion تاع لا سيليبراسيون دو 50e anniversaire تاع لا كرياسيون
تاع لا كونفيدراسيون افريكان دو فوتبول. لا كونفيدراسيون خلقوها 4 بلدان: مصر، السودان، اثيوبيا وجنوب افريقيا. هادو لي 4 بي اللي خلقوا لا كونفيدراسيون افريكان دو فوتبول. من بعد 6 اشهر نحاو قصاو جنوب افريقيا على جال لابارتايد، بقاو 3 بي هادوما. En 2007 la confédération نظمت dans le cadre des célébrations تاع 50e anniversaire une assemblée générale tournante في القاهرة، في خرطوم، وفي اديس ابيبا. نعم. هكذا. وبالمناسبة لا كاف دارت ايديتات ان ليفر، كتاب sur les 50 années تاع الفوتبول الافريكان لوكازيون دي 50e anniversaire. كتاب قد هكذا محمد باللغة العربية وباللغة الإنجليزية. هكذا الكتاب خشيه فيه يا ربي ميم با صفحه على الفريق الوطني تاع لافلان. روك ليكيب تاع لافلان، واليوم رانا نعيشوا لو 61 انيفرسير تاع لا فونداسيون تاع لا كرياسيون دو ليكيب دو لافلان. لي زونسيان جوار خرجوا من فرنسا لو 12 و 13 ابريل 58، احنا اليوم رانا لو 14 ولا 15 ابريل هكذا، معناتها 61 سنه. لا كونفيدراسيون تخلقت في مارس 1957. نعم. في افريل 58 دي فوتبولور الجيريان، دي فوتبولور بروفيسيونيل يلعبوا في فرنسا، خرجوا وراحوا اسسوا فريق جبهة التحرير. جبهة التحرير. لا كونفيدراسيون افريكان في الكتاب تاعها هذاك درت ميم با ان باراغراف على ليكيب دو افلان. اي بورتون ليكيب دو افلان كيما الجيري شاركت في تحرير القاره الافريقيه، هما جازوا سو سيلونس هذا لو في هيستوريك الكتاب تاعهم. يعني كان استصغار للمنتخب الجزائري. 2019 وخلصوا بها 2019 بيس ريبيتيتا عاودوا يديروا الشريط تاع توت لي كوب دافريك دي ناسيون. صح ما داروش ثاني تاع 2004 تاع 94 ما داروهمش، يعني جازوا باش ما نحسوش باللي كذا. صح ما داروش نساو. انا ولكن زعفت على التتويج تاع اللي ما كانش. محمد الله نهضروا على لا كولور برك، على الصوره نهضروا على لا كولور. بور لا بريمير فوا تدخل لا كولور ما تقدرش تنساها، خرجت. محمد هذه سي بلوس كو نو ميسيون ليا، سي اون بلوس كو نو ميسيون. وجاب لي ربي الاتحاديه مجبره نتراسل لا كاف، قال في هذاك الشريط تاعكم راكم نسيتوا حاجه كبيره. سي كوم سي كنت يجوا يلعبوا دو زيكيب، صح شفنا بليزيور فوا يديروا ليم ناسيونال تاع بلاد اللي ماشي هي راح تلعب وما يديروش بلاد واحده اخرى. صح سورتو هذيك طبعا مهمه جدا. تفضل سي زبير. جو ريبوندير واش قال يزيد على ليكيب افلان au même titre que le Mouloudia. C'est un patrimoine national, du mouvement national, du mouvement sportif national et de la lutte de libération. L'Algérie ne valorise pas l'institution, tout comme le Mouloudia. Et à partir du moment où on ne valorise pas ce qui doit être valorisé et mettre sous les feux des projecteurs, تقيمهم، تعطيهم les moyens، تعطي لهم امكانيات وكذا، كيفاش تحب الاخرين لي بيي اترونجي يتفكروك بالك هما ثاني. صح لا زبير لا ديفيرونس سي سا البروبليم، سي تا نو دابور لا ديفيرونس. حنا هنا tout est politisé. Tout est politisé. Je suis d'accord معاك. بيع الشكاره تاع الحليب سي بوليتيزي. Tout est politisé. بيع لك البطاطا بوليتيزي. يعطيك دار سي بوليتيزي بالبورتري تاع الفخامات هو لاكس يعطيك كلش بوليتيزي. بصح هذوك الناس زبير اسمح لي اللي يديروا دي زوفراج هكذا سي با لازم يراعيو بيان سور لازم يراعيو. هذوك سي دي زيستوريا سوفون اللي يكتبوا، وهذوك لي زيستوريا ينو رين افوار مع لا صالاد تاعنا لا صالاد انتيريور. هذا ما كان زبير. سي زبير باشي باختصار باش نروح الموضوع اخر لان الوقت داهمنا. حظوظ المنتخب الوطني باختصار في هذه المجموعه، ساشون كو المنتخب راح يواجه المنتخب السنغالي للمره الثالثه على التوالي في هذا الدور. شوف انا على بالي باللي المنتخب تاع السنغال عنده لاعبين قويين منهم ساني، فهمت عندهم اون ايكيب جي لوكازيون باش نشوفهم يلعبوا. ما لازمش نحقروا لي دو زوتر ايكيب بيان سور. وي كينيا وتنزانيا بيان سور. كينيا وتنزانيا سي دي ايكيب تري ديفيسيل ا جوي. بالك ils sont peut-être à la portée de mais il faut absolument الانسان ما يطيحش دون لا فاسيليتي. اون لي مويان، عندنا الامكانيات باش نفوتوا هذا الدور الاول، بصح حذري لازم
لازم الانسان يدخل فهمت باراده افيك اون ديتيرميناسيون، يكون التحضير الجيد واختيار الجيد للعب. التحضير ما نهضرش عليه، لا تحضير من فهمت دي زوكازيون كيما هذوما، التحضير نورمالمون سا بوز با دو بروبليم. انايا نقدر ندير ثقه في الرئيس الفيدراليه سي زيتشي. على كل حال سي جي ان مو ادير كونسيرنون زيتشي، سمعت انا جابلودي سمعت et je partage le fait que l'hôtel qui devait être construit et qui devait coûter مانيش عارف شحال مليون دولارات وكذا، il a été mise en veilleuse. Ça a été en assemblée générale, c'est fini. C'est un projet qui est morné. les centres voilà. Donc الدراهم اللي كانوا رايحين لهذا الفندق رايحين للتكوين. C'est très important. هذه déjà sur le plan de l'orientation politique, l'orientation de la vision des perspectives, c'est le rôle de la fédération. Bien sûr. هذا هو. J'applaudis. وصلت الفكره سي زبير. مصطفى باختصار باش نروحوا لموضوع اخر. Non, je pense que le groupe تاع l'Algérie هذا on pouvait pas rêver plus que ça. Donc c'était un groupe abordable. C'est le même groupe qui m'a à peu près sur qui m'a à 2017 في الغابون. Bon, il faut faire attention. On a une chance de passer le deuxième tour, mais quand on dit, quand on revient les objectifs, أنا نشفى واش قال بالماضي. بالماضي il est parti pour gagner le trophée. ما ننزلش ننسى. C'est ça l'objectif. باش ما نبيعوش الريح للالجيريين. هاك سي بالول. حدد هدف باش نربح. انا واحد اللي يروح باش يربح نعاونو. انا نعاونو. انا جزائري فحل. انا جو فو اون الجيري كي غان. سورتو في المومون هذا مع الثوره. لو كان يكون يشك، لو كان يكون يشك، يكون يشك هو الفيناليزي شك. هذا ما كان. لا ولا واش يا يشك. حبيت نقول لك حاجه. C'est vrai que la gestion de la FAF n'est pas à 100% parfaite. Bien sûr. بصح رانا dans un moment وين انا والله ما على بالي ني بزطشي سي بهلوني، انا نهضر الحقيقه. انا موضوعيا نهضر انا وكان لازم درك نكريتيكي ولا فاف اون فالا كريتيكي. مي انا جو سوي دو سو كي ريسبكت لو درابو ناسيونال. انا درك انا ما نهضرش على التسيير باسكو كلشي متعفن. باسكو باش نهضر على الفيدراليه نهضر على عمر غريب، باش نهضر على عمر غريب نهضر على لا فيولونس. ما هضرتوهاش انتوما. نهضروا انا جاي مصطفى، انا جاي انا جاي في لافا. انا جاي في لافا. واش صرا لي جوار تاع السعيده في مقراوي، خليهم بعدا نهضر عليه. نو كي تروح انت سي با اوردر دو بريوريتي اليوم ولا غير. انا فرحت بالتيراج وصول. الشعب هذا يدير ثوره ومن طو يشوف ليكيب ناسيونال تاعو تربح ما شاء الله. صح. هذا ومن بعد وقت الحساب ان شاء الله تحاسبوا. وهنا السبب والله غير يتحاسبوا بصح. il faut donner tous les moyens à cette équipe nationale. انا فرحت باغ اكزومبل كي شفت لوتيل هذاك. سي فري كو صد بزاف دراهم معاك غالي هذاك لوتيل. مي سي سا هذا هو باش تلعب منافسه افريقيه وباش يفوا لي موان صاب. وهذا لي دوز ايكيب كاين دوز ايكيب كينيا سي ان ماتش دو ريفونش تاع نوزا إليميني في 96 وين صاروا امور سياسيه تكلم عليهم علي فرقاني اونترينور. ومن بعد الوزاره دخلت الحول الفيدراليه دائما بغدادي دار ريكور. ومن بعد لي زيستوار اللي يدخلوا في السنغال ما قدرناش في زيمبا في الغابون ما قدرناش نربحوا لا دوزيام ايكيب. لا دوزيام ايكيب تاعها. دونك سي ان ماتش دو ريفونش. ان شاء الله بون نوز افون اون شانس de passer facilement entre guillemets le deuxième tour. ان شاء الله. يا زويب 30 سكوند 30 ثانيه. الدوره هذه نظنها بلي سهله على لي تينور تاع الافريق. علاه سيتي ان تورنوا 24 ايكيب و براتيكمون لي دو بريمي اليميناسيون ديريكت. اسنا البريمي تور يروحوا دو ايكيب بلس لي 4 ميور ايكيب. نظن بلي هذاك البريمي تور زياده راح يجبد فير لو با، ما راح يجبد فير لو هو. راه كان تورنوا سوفون لازم باش يكون تكنيكمون بيان ما يكونوش فيه بزاف لي زيكيب. بون لا كاف بور لي ريزون اللي الناس تعلم بها كرياو لونساو اون كوب دافريكا 24 دونك لا كومبيتيسيون كانت بدات هكذا ايزون انفران لي ريغلومون. لكن نظن بلي ليكيب ناسيونال في هذا ان تورنوا 24 نظن بلي ليسونسيال سي كلي جوار يكونوا بري في الدوزيام تور. دونك هذا تاع رايحين يروحوا في بور سبيسيال لوتيل ما نهضروش عليهم. سي نورمال لو جوار ديرو دون لي ميور كونديسيون بوسيبل بور كو لو جور جي يكون اون فورم. نتمناو
ليكيب ناسيونال ان شاء الله تكون في المستوى المرجو ابارتير دو دوزيام تور، تما وين تبدا لا كوب دافريك دي ناسيون. وهذا واش نتمنى المنتخب الوطني يحضر في احسن ظروف اللي كان افريقيا مصر 2019، وكذلك لما لا لعب على اللقب مثل ما وعدنا به جمال بالماضي على الاقل مصطفى معزوزي. قبل نروح الفقره الثانيه مشاهدينا الكرام فقره اورجو، نتكلموا ايضا على خروج شباب قسنطينه امام الترجي التونسي. الشباب ربما ادى ما عليه في البطوله الافريقيه، عوده الى المنافسه الافريقيه مصطفى في 30 ثانيه 25 ثانيه نحسبك بالثانيه. الان المشوار حتى الان مقبول لشباب قسنطينه رغم الخروج. سي داروا اللي عليهم وكثر ولا غير كثر. اتندر بور لا بروميير فوا لو كارت فينال دو لا شامبيونز ليغ، باتر لو تي بي مازومبي 3-0 سي اون هيميلياسيون. النادي الافريقي ايضا، النادي الافريقي. ويعني انا جو بونس كو لا كاليفيكاسيون راحت في لالي. وهنا اسي بهلول انا والله ما نسمح له رئيس الرابطه لانه ما il n'a pas privilégié les couleurs nationales parce qu'elle a toujours نهضر les couleurs nationales. دارها في وقت وراوا وين il a reporté aucun match للصيف مالغري صلا داوها. مالوريزمون الصيف اون بوفي في هذا المهزله اللي تصير فيها الرابطه، مهزله ماشي البطوله هذه، مهزله كان قادر يريبورتي لهم الماتش باش يعطي لهم لي مير شونس للسياسي. ما دارهاش، راه يمثل الجزائر، ما دارهاش ولا غير عيب عليه. صح. انا والله العظيم لو سابوتاج اللي اون الجيري ماشي على الاكستيريور باسكو قال لك سيسبونداو لنا سيتي بري لا سانكسيون هذه تاع الويكلو، حبوا يردوها للورا ماشي للورا. علاش للورا؟ كيفاش هذا صافي ميم في لي ريكور قوه غير دستوريه اللي كوار وراوا في لافاف في لاكاف يعني ريان. كيفاش تعطيو له حاجه ما دارهاش؟ ونولي بالسياسي يا خويا جي ابريسي لو جيست دو سوليداريتي تاع الانديه الجزائريه او موان حاجه بوزيتيف. سي بهلول شفنا من لا راح للماتش، راح لتونس باش يناصر السياسي. موقف مشرف له. نقول السياسي برافو بور فوتر باركور، vous n'avez pas à rougir. صح. سي ديجا اون كونسيكراسيون. وخرجتوا من امام يد البطل الترجي التونسي. نقول برك انه رشيد رجاج هو اللي قال انه محمد الوراوي هو اللي تدخل لرفع العقوبه على الويكلو، هكذا باش كل واحد نعطوا له حقه. نعطي معلومه صغيره. لازم شوف في عداله. العداله elle demande des comptes, elle règle pas les comptes. حنا في الفوتبول الجيريان سي دي ريغلمون دو كونت. انا ما نمشيش مع لي ريغلمون دو كونت. اعطي لي لا بروف على واحد والله غير ما اسكت. مي باش قالوا العرب قالوا لا قالوا العرب سيرتو في هذا المومون دا اون با بوزوا. كاين ايضا معلومه صغيره نمدوها لانصار اتحاد العاصمه انه فريق الاتحاد ربما اوقف كيش يقولوا عقد سبونسورينغ مع المتعامل الهاتف النقال كما قالوا باوامر فوقيه. المعلومه كاين منها صح. المتعامل النقال رفض باش يجدد العقد مع اتحاد العاصمه اللي يدوم لمده اكثر من 14 سنه. ان شاء الله يا ربي ياك الانصار يفرحوا باسكو انا مناصر تاع شبيبه القبائل. انا ثاني نقول لك ان شاء الله تديش جيسكا الشامبيونا، مي انا ما نحبش الحقره باش ما نحبش صح. اليوم راه تبان باسكو لي سيبورتور تاع اليسما حبينا ولا كرهنا ils ont éveillé les consciences. هذيك قيلونا هذيك ما كاش الرئيس كاين تصويره فهمتني. جو لو رتير شابوني. يلا مشاهدينا الكرام نطوي الفقره الاولى فقره حدث الاسبوع، نروح الفقره الثانيه فقره اورجو. إذا فقرة حدث مصطفى وزعف مصطفى. فقرة أورجو الفقرة الثانية في استوديو فوت. نتكلموا على الجمعية العامة للفاف. كان فيه اجتماع مكتب الفيدرالي يوم الأربعاء الفارط، خرج ببعض القرارات وأهمها هو تنظيم الجمعية العامة للفاف يوم 2 ماي بحول الله بعد كلام كثير قيل حول هذه الجمعية. سي عمار بهلول، الاتحادية في عين الإعصار، زطشي في عين الإعصار، الكلام على عدم شرعية المكتب الفيدرالي الحالي، كلها ربما العوامل تسبق المكتب انعقاد الجمعية العامة. ما كانش تهديد لربما سحب الثقة من زطشي باش نتكلموا بكل صراحة، لأنه كاين تحركات تقولنا باللي الناس راهي تخلط باش تسحب الثقة من خالد زطشي. شوف توتي بيرمي في الظروف هذه، لكن كاينه حاجه كان يسحبوا الثقه من رئيس فيدراليه. الحمد لله ربي اعطاه 5 فيدراليات راهو يشرف عليهم، نحبوا ولا نكرهوا. هذا شرف للجزائر وشرف الفيدراليه. ثانيا من يدعي بان هو قادر يسحب الثقه، ما عليه ان ينضم في منظمه تاعت هيكله الفيدراليه، اي يكون عنده
عضو في الجمعيه العامه وربي يسهل عليه. اليوم غدوه نهار الجمعيه العامه احنا ما راح نمنعوا حتى واحد باش ما باه يصوت باه يقول نعم ولا يقول لا. الحمد لله التقارير هاو البيلون فينونسي راح يوصل لهم في قانونيا يوصل لهم في الوقت وراح يشوفوا كلش ويتقدموا لان قبل هذه ماهيش الاولى. ربما هذه الخطره هذه ربما راح تكون اكثر حماسيه لان الظرف الحالي يسمح ظروف استثنائيه شويه باش ينجموا الناس صاير الناس تقول لي هذوك اللي بني وي وليو يستقواو. لا خلينا سيبها اسمع نقول لك مصطفى اسمع نقول لك مصطفى اسمع. احنا نقولوا حاجه تاع بني وي ولا مش بني وي الا غالب هذه المنظومه. وهذه لقيناها مش جبناها احنا جدد واحنا منها نهضروا بصراحه. الجمعيه العامه راح تعدي كيما الجمعيه العامه الفارطه في ظروف يعني حسنه واحنا مطمئنين لان نقول لك غدوه راح نعطيك حاجه. لماذا هذا مصطفى؟ تعرف لماذا هذا كل الواحد؟ راح غدوه لما يخرج رئيس الفيدراليه بحكم هو اللي يقدم ويعطي اشاره فيما يخص الرابور فينونسي باسكو كاين ليكسبير كونتابل لو كوميسار كونت. نعم. غدوه لما راح يخرج رئيس الفيدراليه ويقول وانتم كنتوا كل سمعتوا باللي الفيدراليه هذه كي جات راهي بذرت هذيك بذرت الدراهم راهي 750 ما بقاتش وبداو يحطونا في مصاريف. سمعت باللي كان عندكم 900 مليار في الكونت. 905 ملايين في الكونت. الله يبارك. وراح نجيكم واحد النقطه وهذه شهاده لله. تفضل. لازم تفينونسيو الثوره. شوف بس كم كاين دراهم يزيدوا مصطفى. ياك معليش باسكو راه دار لومبران اوبليغاتوير هكذا. وانتم ديروا شوف راح نزيد نجيو سبونسورينغ ديروا عقد سبونسورينغ. راح نزيد نجيو لما يخش في الديتاي تاع بيسك قيل عليه وسي الكثير السبونسور تاع اديداس راح يخش في الديتاي عليه وراح يعطي كل الجزئيات اللي في وسطه والفوائد اللي راح تكون فيه راح الناس ثم تحكم. كذلك راح يخش في الديتاي تاع سبونسور تاع كيا. بوزي لك كيسيون سي بهلول. في وقت الورا شكون راح للنيغوسيا كاين اللي طراس ما تقدرش ما تقوليش شكون راح خير المايو تاع ليكيب ناسيونال هذاك المهزله تاع المايو. انا والله ما هذاك الوقت هذاك ربما ما نعلموش حتى شكون والله شوف والله غير بعثوا واحد ان ريان افوار افيك لو فوتبول. لا اليوم علينا احنا شوف سي ان جيستيونير انسان محترم جيستيونير ما يعرفش. شوف مصطفى احنا قررنا بان لي ميديا كل تاع الجزائر في اقرب وقت راح يكون ام مايو كي ريسومبل باسكو بيرسوناليزي لو يجي في عامين ولا من 10 حتى 12 شهر. قررنا باش لو موديل حتى لا كاليتي راح نقدموها حتى انتم الشروق راح تكون عندكم كل ميديا دالجيري. نعطيك اون بوبليك نعطيك اقتراح دراهم كاين الله يبارك. روحوا لالمان قبل لاكاف الله ميزون مار قبل لا روحوا يشريوا المايو تاع الالمان بصح بلا لي لوغو ونديروا له درابو الجيريا نلعبوا به لا كوب دافريك. هذا واش قال لك هذا لو دوزيام ديروا هادشي باسكو لو مايو شوف عندك لو مايو عندك لابيلاسيون. انا لابيلاسيون واش راكم تستناو ديروا ان سونداج بوبولير واحد يسمي لها الخضر واحد محاربي الصحراء واحد اللي فينك هادو في ثلاثه انا شوي كونت. مصطفى لازم حاجه القميص اللي مع الثوره هذه سورتو لازم شغل انتوما لو دويان سي بيان. القميص اللي قدموا اللي تقدموا اسمع لي لي فير يسون با مور محاربي الصحراء في الصحراء ما كانش القرع. والفينك داروه الفينك صديقنا ستان انيمال حاشاكم كي بو كمان قدروا مصطفى المايو اللي يلعبوا فيه لاكان فيه ديكستاكسيون. لا المايو اللي فيه اللي يلعبوا به لاكان يا خويا ما يخليش نهضر عباك عنده حسه صعيب ولا حسه ضعيف يحقرنا. القميص الجديد اللي قدموه هذه الخطره الاتحاديه لو دوزيام مايو تاع الالمان وفيه الفيناك من اللور. الفيناك يتبعنا اسمع حتى الطريقه تحط بها الواحد راح اديداس تشرط عليك ما يكون ربما ما يكونش ظاهر. انا نقول خلينا هذه الجزئيات كل جزئيات انا نقصروا برك مع مصطفى بالفيناك مصطفى عنده الورقه الخضراء ومن يدخل شوف عندك كذلك كي نجيو تاع كيا كيف راح يخش في ديتاي لما نسموه سي عمر بلا ما نسموه ما نديروش بيبليسيتي. لا ما نسموش انا قاعد نهضر لك على الانتقادات هذه اللي تحت على الشركات اللي تحت على شركات تجاريه على الفريق الوطني على الفيدراليه لان عبالهم يوم الجمعيه العامه ونخشوا في التفاصيل ونخشوا في الارقام ونخشوا كلش راح لان هذا كي الحقيقه
الحقيقه بس احنا ما نجموش نقولوها لان ما يسمحلناش الوقت، ربما نعطي اشارات برك حول التقييم الادبي والمالي تاع الاتحاد الجزائري اللي مخول في اليوم هذاك لرئيس الفيدراليه. ولذلك انا نقول لك فيما يخص تاع التقييم ولا الجمعيه العامه، الجمعيه العامه راح تسير في احسن ظروف، كل الامكانيات راح تكون. ويا اخي حاجه واحده، كل واحد من حقه كي نرسلوا لهم التقرير الادبي والمالي عندهم الوقت باه يراسلوا الفيدراليه كان حبوا يتدخلوا باش نكونوا امور قانونيه، ما يجيكش نهار الاخر ويقول لك انا حاب نهضر، لا كاين مضبوطه والحمد لله الناس تعرف القوانين. ولذلك احنا نقول لك من درك احنا مطمئنين الجمعيه العامه رغم وقال هذه ما نجموش نمنعوها خاصه في الظرف هذا، والحكم لاعضاء الجمعيه العامه. والحديث كثر في الفتره هذه على الاتحاد الجزائري وعلى المكتب الحالي يزيد وهيب، ربما الحصيله الماليه اللي قالها الان سي عمار بهلول ربما راح تشفع لزطشي في هذا الجمعيه العامه، ولكن مع ذلك ربما كاين بعض الناس اللي حابه تستغل هذه الجمعيه العامه اللي راح تكون في 2 ماي ربما لاغراض شخصيه كما كان سبق وتكلمنا من قبل. محمد انا ما نقراش في لو مارك دو كافي، ما على باليش وما تهمنيش الجمعيه العامه هكذا. ان شفنا الجمعيه العامه نعرفوها كيش دايره، نعرفوها الور ما نكونوا لي لافوكا تاعها ني الغراق تاعها، هي السيده جوسكا بروف دي كونترير. لكن نتمنى ان الجمعيه العامه تدخل في لا ليغاليتي هكذا، لان لحد الان لي ما راهمش في لا ليغاليتي. لي ليغ اسمح لي لي ليغ ميزابار جي في ريبوندر ميزابار لا فيديراسيون اللي دارت ادوبتات لي ستاتيو تاعها في وقتهم لا ميزون كونفورميتي، ولا ليغ تاع الفوتبول بروفيسيونيل. اليوم وكان نطبقوا النصوص اللي تريجي لاكتيفيتي تاع الفوتبول، لي 48 ليغ دو ولايه ما راهمش ليغال، لي 9 ليغ دو ولايه ما راهمش ليغال. سي عمار نكملوا مع الهضره. شوف سي عمار وتكلم كمل. السيركولار تاع الوزير، السيركولار تاع الوزير هاي مخالفه للقانون. الا تجبد السيركولار تاع الوزير تقول لها الوزير اعطانا ابروفا لي ستاتيو، هذا مخالف للقانون، لان لا سيركولار ما راهيش فوق المرسوم، اني با فوق لو دوكري اكزيكوتيف، اني با فوق لا لوا. وهذاك لا سيركولار اللي دارها مسيو لو مينيستر باش يسمح يابروفي لي ستاتيو تاع لي ليغ ريجيونال، سي ان تريك اور لا لوا، باسكو في لي زاتوندو تاعو il cite la loi 1206 هكذا سي عمار. واش تقول لا لوا 1206؟ انت كنت رئيس رابطه سي عمار، زيد كمل دوزيام. ما دخلتوش ما طبقتوش القانون. زيد كمل دوزيام. اسمح لي زيد كمل لك لا لوا تاع جويي 2013 بليس لو دوكري اكزيكوتيف تاع 27 نوفمبر 2014. وي زيد كمل. حاجه منهم ما درتوها. كمل. هذا اللي نعرف في علمي. زيد لا ما على باليش. كمل لو دوكري اكزيكوتيف 1574 دو 1438 دو 16 فيفري 2015. واش يقول؟ واش يقول؟ هذا على اساس درك نجاوبك اخي وهيب. دركا والحكم للجميع. قول واش يقول برك دوكري سي عمار هذا. تفضل. لا انا حاب نقول لك حاجه، هذا وزاره درك انا نقول لك وزاره غالطه ولا مش غالطه ولا ما تكيفتش مع القوانين. احنا نخدموا تحت الدوله الجزائريه ممثله عن وزاره الشبيبه والرياضه. لما تبعث لك الناريتي دابروباسيون تقول لك بالحرف الواحد الاخرى: Messieurs les directeurs centraux des sports et les présidents de fédérations de football sont chargés de l'exécution du présent arrêté qui sera publié au bulletin officiel du ministère de la Jeunesse. يجيك le 6 avril من عند الوزير l'approbation، تروح سيركولار من لافاف وتقول لهم لتطبيق هذا لو ستاتيو. باه نقول لكم تجي من بعد بروسي فيربال تاع لا ميزون كونفيرميتي تاع لي ستاتيو. قول لي ذنب الرابطات، خليني يعني معاك تقول لي ذنب الرابطات، هل تبعث لها الوزاره لما تراسلها تقول لها ما نطبقش القوانين تاعك واحنا نمشيو تحت منظومه تاع الشباب والرياضه؟ سي عمار سي عمار نجاوبك سي عمار كان تقول لي سي عمار نجاوبك شكون ينجم يعارض؟ اسمح لي نجاوبك، اسمح لي عمار اسمح لي. شوف هذا واش ذكرت انت هذا السيركولار ولا
شوف سي ان تريك اور لا لوا دارها اسمح لي دارها وزير ولا دارها امبرور كاين القانون اسمح لي عمار ونزيد ونقول لك عمار انت راك بريزيدون دو ليغ انت تعرف القانون اللي ما يكيفش لي ستاتيو تاعو مع القانون او يدخل تحت العقوبات على الارتيكل 242 تاع واسم هذاك اسمح لي عمار تاع الكود سيفيل تاع الكود سيفيل هل كاين سنين حبس عمار اسمع هل لا لوا عمار معليش هل كاين اكثر من وزير الشباب والرياضه اللي يمثل يمثل الدوله خلف القانون واش راح نديروا احنا واش راح نديروا نقول لك عمار لا احنا كفيدراليه ولا كرابطات واش راح نديروا انت عمار اسمع مانيش نلوم في لي بريزيدون دو ليغ اسمح لي عمار مانيش نلوم فيهم انا نقول بالحرف الواحد هادو لي مينيستر اللي كاع داروا هاد لي دوكري زاريتي كونترير لا لوا هادو ايزون كومي ان كريم من باب القانون سي عمار ونقول لك عمار اسمح لي عمار وكان غدوه واحد يرفع الدعوه عليكم انتم لي بريزيدون ليغ يرفع عليكم الدعوه راني قلت لك لارتيكل 242 تاع الكود سيفيل قرا سي عمار 5 سنين حبس عمار سي اون يوزيرباسيون سي اون يوزيرباسيون دو كاليتي دو فونكسيون 5 ans دو بريزون عمار ما تقولوش الجيج على بالي قالها لي الوزير هذو الوزراء اللي جازوا عمار عفسوا على القوانين يا عمار هما اللي لحقونا الوضعيه هذه معليش يا زيد عمار ماش نهضر عليكم انتم شوف يا زيد انتم راكم تبقوا تنفذوا ولكن عندكم واجب تقولوا للناس هذو اللي امروا فيكم قال يا اخي كاين قوانين ما تقدروش تقولوا على بالناس يا عمار غدوه كون واحد يرفض الدعوه عليكم تروحوا عند الجوج عمار هو يعاقبكم يا زيد هذاك المينيستر هذاك راهو يضربها السيناتور هو يضربها امباسادور ما يعرفش شكون عمار بهلول يا سنه ساعه يا زيد خليت هضرتك نهضر انا شوف احنا كي جينا واش درنا اولا كانت عندنا الشجاعه درنا تاع لا ليك بروفيسيونيل كاينه ولا ما كانش خليني واش درنا لا يا زيد خويا واش درنا مؤخرا واش درنا مؤخرا خلينا نهضر لا سنة لا كون جرو وحده عمار وحده لا يا زيد ما تضرش وحدك خلينا نهضر معليش فوالا باش نسمعوا كي درنا تاع لا ليك بروفيسيونيل اون اي لو كوراج باه نحيو لي زيكسبير اللي باسكو لي زيكسبير طبقتوا القانون ايوا طبقتوا القانون عمار صافي دير سي با ريغلمون كونت خلينا لي كلوب هما اللي يختاروا باسكو سي اون ديسكريميناسيون هذوك اللي كانوا لي زيكسبير سي اون ديسكريميناسيون فوالا عندنا شجاعه واش درنا يا زيد درنا كذلك لا ميز ان كونفيرميتي افيك ان اريتي دابروباسيون زدنا اليمينا لي زيكسبير تاع لي ليغ ريجيونال وعدات لاسومبلي جينيرال افيك ان بوان ديفير مؤخرا لا ميزون كونفيرم دي ليغ ريجيونال حسب القوانين باش بوان ديفير لا واش بوان ديفير تاع لاسومبلي جينيرال لحقناها فاش درتوه؟ درنا هنا دي جور خليني نكمل خلينا نكمل يا زيد لحقناها لا ميزون كونفيرميتي تاع لي ليغ ريجيونال وجايين شوف يا زيد وجايين هذه لا فيدراسيون لا اسمح لي لا درك نقول لك على برس معنا ياسر تاع لا ميزون كونفيرميتي احنا نقول لك الخلاصه باش نقفلوا الملف احنا نقول لك احنا تحت السقف تاع الدوله الجزائريه ممثله عن طريق وزاره الشباب والرياضه بعث تاع لا ميزون كونفيرميتي تاع لابروباسيون دي ستاتيو دي ليغولايا انا كرابطه كل كفيدراليه عندها الحمايه بغض النظر قانون ولا مش قانون مادام نخدموا الوقت هذاك تحت الدوله الجزائريه تحت القوانين تاعها ونقولوا باللي الحركه الرياضيه والرابطه كل عندهم لا كوفرتير ليغال باش تنجم تنشط الى اجل مسمى. عمار اسمح لي سي ليغال سي عمار ماش نقول لك انتم تنوضوا ترفضوا المطرق سي ليغال واش دارت الوزاره هذا انت عمار نسقسيك عمار هذا انت عمار هذا انت تقول لي ليغال انا نقولها رايي بيان سور باش نقول لك شاركني في الراي عمار نسقسيك اسمح لي واش يقول الارتيكل 29 تاع لي ستاتيو تاع لا فيدراسيون اسامبلي جينيرال اكستراوردينير دون كيل سيركونستانس نديرو اسامبلي جينيرال اكستراوردينير لازم 3 بوان كي تبدل لو سياج كي تمس لي ستاتيو وكي دير لا ديسوليسيون هادو هما لاسومبلي جينيرال غير هي اكستراوردينير اللي تقدر تحل المشكل في هاد لي 3 بوان عمار اما كونيسونس لي ليغ ريجيونال عندهم 2 ولا 3 اللي داروا لي زاسومبلي جينيرال اوردينير وضبطوا هاد لي ستاتيو شوف مخالفه فوق مخالفه شوف ما عندهمش دروا سي عمار تو داكور او با عمار جو سي اونتيرمون داكور افيك توا يمشوا لي ستاتيو في لاسومبلي جينيرال اوردينير يا زيد انا ريبوندي ليك انا حاب نجاوبك باللي احنا رايحين للتكيف مع القوانين السائره المفعول
انا نقول لك باللي احنا كفدراليه كانت عندنا شجاعه، درنا الرابطه المحترفه رايحين لاسنا، درنا لي ريجيون رايحين الرابطه. عمار تقول لي عمار، لا عمار ماشي نقول لك ما كنتش انتم تخدموا، عمار ما تاخذش هذا. انا نقول لك باللي باللي هذا واش يندار راه مخالف القانون، هذا ما كان سي عمار. تعليمات الوزاره مخالفه لا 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 يا محمد، حبيت نقول لك حاجه، لازم نفهموا حاجه. دركا هذه عندها 2015 ومن 2015 ربما محسوب يزيد ديما اللي يعاود عليها يذكر عليها في يدري عليها، ونقول باللي احنا لقيناها ومشينا بها، وكنت انا رئيس رابطه، وهذا تاع لا ميزون كونفيرميتي تاع الرابطه تاعي جبته بالذمه باش نبين باللي هاي كيفاه مشينا لا في درت حتى جبنا لاغريمون، حتى لاغريمون كي جبناه على القانون القوانين هذه تاع لا ميزون كونفيرميتي مع لا سيركل مينيستيريال وكلش. انا نقول درك احنا كفيدراليه قاعدين درك قاعد نصلحوا في امور اكثر من ذلك اللي قاعدين، لكن هذا يتطلب وقت، ماهوش من السهل باش تنجم تاع ماشي اليوم ولا غدوه. سبحان الله العظيم. محمد واحده برك باش نختموا. سي عمار ما تاخذهاش، اسمح لي ما تاخذهاش كوم اون اتاك، سي با اون اتاك با ديتو. عمار نقول لك حاجه برك باش نكونوا واضحين، وسي مصطفى الاربيتراج تاعك تعطيه ناس غير، كاين جمعيات غير رياضيه كي سو سو با كونفورمي لا لوا لا 1206 هكذا ما رونفلهمش لاغريمون باسكو نو سو سون با كونفورمي. كاين ماشي مطالبين لي كلوب، كاين ولا ما كاينش عمار؟ كاين لي كلوب، وكاين لا لوا كاين لي كلوب، لا لوا مديوره لكاع الناس باش تشوف بلي التسيس. نقدر راكو هدرتوا وحدكم، حنا رانا شغل دي سبيكتاتور، وانت راك تهدر شغل رانا عايشين دون ان ايتا دو دروا où les lois sont appliquées à la lettre, et lorsque quelqu'un ne respecte pas la loi, il est sanctionné ou là il est. Mais c'est pas le cas. Et c'est pas le cas. Donc maintenant au niveau de la fédération, il faut bien que ça fonctionne. Donc ils s'adaptent aux circonstances. Ils s'adaptent aux circonstances. j'aurais aimé اليوم نهار تكون من بعد كل واحد. j'aurais aimي اليوم سبحان الله القانون نهضروا على لا ديكلاراسيون غرافيسيم تاع رئيس اتحاد عنابه اللي قال لك شريت لي ماتش ب 7 ملايين وما كاش نيابه العامه هاو يمشي نورمال، وانت يا جورناليست تروح لا كروند بوست يرفدوك. صح يا عصابه سي هذا هو البروبليم. سي عمار بهلول بارك الله فيك. هذا هو البروبليم. بارك الله فيك سي عمار بهلول، كنت حاضر معنا اليوم وعطيت لنا بعض الافاده وعطيت لنا الاضافه في هذا العدد. مالغري كي كان عندك ديبا لا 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 شوف حاجه، لا شوف عمار صاحبي ماشي مليون، اسمع شوف ماشي مليون، شوف وقبل ما جا لا فيدراسيون اسمع قدام الناس نقول لك حاجه. انا كنت تعرفوا بالوزير هذا تاع الرياضه، انا نقول لكم والله الشعب غير يكرهكم. علاش قال نقدر ندير كوب دي موند؟ لا خلينا من الديكلاراسيون تاعو غير شرعي. انا ديجا نلوم الزملاء راهم يكوفريوه، والله غير عيب عليكم تقولوا رانا مع الثوره راح يدير اون اكتيفيتي تروح تعطي له الميكرو باش يهضر. انا اليوم انا نقول لهم لا فيدراسيون قدامك والله ما لازم يعترفوا به، ما يعترفوش بوزير تاع العصابه. هذه وحده. ثانيا تسمح لي معليش بيان سور تسمح لي نتكلم على الكا تاع اوقاسي باسكو الشبان تاع الجنة قالوا لي يا مصطفى ولا تقدر تدافع عليه، عطاو لك امانه لانه بريء. سي فري سهر مع بن يوسف، مي قال لي قالوا لي بالليك ما تناولش الكوكايين هذه اللي اليوم يهضروا عليها باش يعطيو له اون دوزيام شونس لا جيسكا هكذا. ان شاء الله نتمناو لكن يستاهل نتمناو. على نزيد نتكلم على باش للمره الألف وين شفت انت يا محمد راهم يتكلموا على القانون. سي بيان بو ياك طبيب اونوري ايمي واش هو يهضر هذا يطبق باسكو هو يعطيك بالدليل القاطع. انا كي نشوف واحد كيما مراد مزار ياك سبيسياليست تاع الرشوه يكرم واحد ياك اللي ديفوندا اللي دينونسا الرشوه كيما ملال اللي لا دينونسي لا كوريبسيون، وهذاك تاع لا كوريبسيون الا اونوري. شوف المهازل هاموليك لي بوان وين لازم نهضر عليهم والله العظيم. هاموليك لي بوان امبورطون اسونسيال كي يكون في سوجي زيدوا نخلصوا سي با دون سوجي افيك اون نوت لازم ديبا وحده دوبتيميزم ان شاء الله. يا اخي ما كاش تليفون ما كاش تليفون سي بهلول ما كاش. ان شاء الله هذو تاع لي مومبر تاع لاسومبلي جينيرال بور اون فوا يقرروا المصير نتاعهم ديجا تاع انفسهم
يقرر المصير تاع الذات تاعو اي فا دير سكيل بونس أيوة. ماشي فا دير سكون لوي دي دير بيان سور فهمتني ان شاء الله نتمنى سي زبير باشي بارك الله فيك على بالي عندك انشغالات وعندك راك مرتبط. انا برك واحد الكلمه برك تفضل بيان سور تفضل. على انا متاسف بزاف j'aurais bien aimé فهمت mes ex coéquipiers سمعت لا سيتوياسيون اللي راني عايشها انايا فهمت باسكو انا j'ai senti هاد comme même une profonde humiliation. C'est une claque que j'ai prise. Non, jamais. Non, c'est pas une claque. Non, mais c'est la déception là. L'histoire va condamner. هذا اللي لومها ماشي انت. Mais انا quand même j'ai été affecté. Je ressens ça. Je suis déchiré. ما داروش واحد خير منك. انا j'aurais aimé que mes ex coéquipiers سمعت تلقى مساندة شويه فهمت ماشي في لي بلاطو تيلي الناس يبيرور ويهضروا على فهمت دكتور هنا وين انسان اسمح لي انسان ان بتي سوتيان ان بتي مو ميم با ان كو دو فيل هادو ما لعبوا معانا وهذه وكذا سبحان الله بلاطو تيليفزيون تهضر على روحك تهضر على الوجد هضر شويه على سي مالور سي ديكس كويكيبيي اللي اون ا باسي دي مومون اكستراوردينير ensemble. Entre parenthèses, عندهم اسم في المولودية. C'est un petit mot qui rassure. اسمع واحد اللي يصلي لازم ينهى المنكر ولا ما تنهيش على المنكر. دكتور حاب نقول لك كلمة. نعم خويا. تعرف مليح باللي ربما ربي ما شافلكش فيها خير. ربما واحد يكون نضيف لأنه هو يعلم اسمع هو يعلم جيدا وش قاعد يدير لك خليه عند ربي. انت التاريخ تاع كره القدم انت وزملائك اللي كانوا في الوقت واحد ما ينجم ينكر ما قدمته لكره القدم الجزائريه. بس قادرين نزيدوا نعاونوا الفريق تاعنا علاش يمنعونا باش نعاونوا الفريق تاعنا عندنا امكانيات باش انا لو كان نحكي واش صبت اون ان موا اي ديمي راهي كارثه نقوفر هذا سبحان الله. نديروا لها نيميرو 11 سي انكرويابل. 4 مليار لي زونطرينمون برك 4 مليار يقولوا كاين دراهم مصطفى المولوديه علاه ما يخلصوش كذا كاين انا ما فهمتش سي صا لا كيسيون نعاودوا نديروها ان شاء الله. سي عمر بالو باختصار مادام خديت لي الكلمه تفكرت على التحكيم بعد الاتهامات اللي كاين التحكيم كاين كلام يقول انه راح يتغير راح تكون تغييرات جذريه ربما من الموسم المقبل. لا هو اذا كان خلاوكم اذا كان ما دار لكمش ما سحبوش البساط. لا هو شوف التحكيم يعني الوضعيه النتيجه يعني اللي احنا فيها هي ذاتها راح تغير نفسها بعد ما بقاش حتميا ان يكون هناك تغيير والتغيير اللي راح يكون جذري وهذا ما لمسناه من عند ربما من عند اتحاد رئيس اتحاد جزائر كرة القدم لان الوضعيه راكم تشوفوا فيها لابد ان سونوفو لابد تشكيله اخرى لابد مؤهلات اخرى لابد منظومه اخرى باش تمشي بالتحكيم الى الامام. هذا ما راح نشوفوه في المستقبل ان شاء الله. ان شاء الله بارك الله فيك مره اخرى سي عمار بهلول. يزيد واهب ككلمه الختام بارك الله فيك حضر معنا اليوم يعطيك الصحه. شكرا سي ضافون نحيوا زبير وسي عمار مصطفى نعاودوا ان شاء الله نشوفوه لا بروشين. مصطفى كاش ديديكاس اليوم كاش اهداء كاش الثوار هذو نقول لهم لو كومبا كونتيني ما تفشلوش يضربونا بلاكريموجين يضربونا بالعصا نكملوا ما نفشلوش سلميه ان شاء الله يعطيكم الصحه اللي كنتوا حاضرين معنا بارك الله فيكم. شكرا جزيلا. شكر موصول ايضا للفريق التقني الذي خدمنا وخدمكم في هذا العدد والشكر موصول لكم ايضا مشاهدينا الكرام على كرم الاصغاء والمتابعه. نلتقي الاسبوع المقبل بحول الله. الى اللقاء.